السلام عليكم. طبخنا اليوم ورق عنب جدر، حطينا شوية سمن فيها والطماط، رصينا الطماط ورصينا بصل ورصينا بطاط وبهرناها بالبهارات العربية الحلوة. زين، عقبها بسم الله الرحمن الرحيم، عقبها شرايح بطاط، وعقبها قمنا نرص لحم. زين، فوقه لحم ذبيح، ذبيح طازة، لحم عربي. زين بوي، وبعقب ما رصينا اللحم كان نرص الحين، بهرناه بعد بهارات عربية حلوة. زين، كاهو عقب ما حطينا البهارات هذه وعقب ما رصينا اللحم، زين بدينا نحط ورق عنب. كاهو حتى الحين قاعد يرصون اللحم، وتشوف الحين شوي شوي كاهو رص لحم، حط بهاروه، وهذه النهاية. كاهي رصوا ورق عنب فوق بصل محشي. زين، وهذه هي النهاية. زين يما، هاي قلبناها كاهو. واحنا نحب المرق، شوربة اللحم هذا. لاحظ شوف شلون، شوفوا شوربة اللحم شلون صاير، تخلي ورق عنب واللحم وبطاط طري طري طري. شوف، ما لا إله إلا الله.